bien, ensuite, dernier exercice, exercice 9. Donc, بالنسبة للإكزرسيس يعني أنا شخصيا عجبني بزاف. دونك كيف ما يعني فكرت فيه بزاف. دونك نتوما حاولوا يعني فاش تشوفوا السوليسيون حاولوا تفكروا، حيت راه بغات فيتكم بزاف ديال الأمور. دونك إكزرسيس زوين بزاف. تري بيان. Donc, écrire un algorithme permettant de construire dans une matrice carrée P et d'afficher le triangle de Pascal de degré n. Exemple. او لا قبل المهم نشرح لكم ليكزرسيس. البيت ديال ليكزرسيس كيقول لك احسب لي يعني كتب لي شنو مثلث باسكال ديال دوغري ان، يعني دوغري واحد الان غيعطيك ليوتيليزاتور وانت تعطيه تريونغل باسكال. اكزومبل تريونغل دو باسكال دو دوغري 5. دونك رحتو معايا انغالا 0 1 انغالا 1 1 1 انغالا 2 1 2 1 3 1 3 3 1 4 1 4 6 4 1 1 5 10 10 5 1. تري بيان. دونك غنقول لكم كيفاش تحسبوا هذا سميتو. كنشدو هنا كنديرو 1 0. دونك لاحظتو معايا اي عدد اكس بويسونس 0 يقال 1. دونك كتكتب 1. متفق؟ اوكي. دونك كتشد هنا كتخد هاد الان هنا كتحط 1، كدير هنا 1 بليس 0 اولا بليس والو. دونك هو 1 كتحط هنا 1، كتجي كتكتب 1 كتبدا ب 1 كدير 1 كتجي تشوف هنا 1 بليس 1 يقال لك 2 كتحط 2 كتجي هنا 1 بليس فوق الخوا دونك 1 كتسد ب 1 كتبدا ب 1 وكتسد ب 1 كدير عاوتاني 1 كتجي هنا كدير 1 بليس 2 1 بليس 2 يقال 3. اوكي. كتجي هنا كدير 2 بليس 1 يقال 3. اوكي. دونك كتكمل 1 كدير عاوتاني 1 كدير 1 بليس 3 يقال 4 3 بليس 3 يقال 6 3 بليس 1 يقال 4 1 كتحط عاوتاني 1 1 بليس 4 يقال 5 4 بليس 6 يقال 10 6 بليس 4 يقال 10 4 بليس 1 يقال 5 1. تري بيان. دونك مثلا 6 يلا 6 يلا مزيان 1 كدير 1 بليس 5 دونك 6 5 بليس دونك 15 10 بليس 10 20 10 بليس 5 15 5 بليس 1 6 اوكي اكسيتيرا. دونك لحد الان الامور واضحه. هنا يعني الميزه اللي غتكون عندنا في هاد سميتو غتردوا البال مزيان. كنا كنبداو في الايبوكل اي اولا الكونتور كنا كنبداو من هاد المره غنبداو من زيرو. لاحظتوا معايا الا بدينا من زيرو كنلقاو 0.5 دونك كنلقاو 6 نومبر 1 2 3 4 5 6. علاش؟ حيت مثلا ان مثلا من زيرو ل ان دونك شحال من عدد كاين؟ هي كاينه ان بليس 1. بوركوا كدير ان موان 0 بليس 1 هي ان بليس 1. ولكن من ل ان كدير ان موان زا بليس 1. دونك 1 كتمشي مع 1 يقال 1. اوكي باش تفهموا كيفاش ملي كيجي داكشي. دونك لاحظتوا معايا قال لك دوغري 5. دونك حتى غادي دير ماتريس كاري فيها كوا 6. قال لك دوغري 7 غدير حتى في الماتريس فيها في ماتريس كاري 8. قال لك 10 11 اكسيتيرا. تري بيان. دونك نبداو على بركه الله. مثلا هنا الا كنا هادو مثلا نسميوهم لي لين مثلا اي ياك مثلا على هاد الشكل. دونك هنا اي يقال 1 2 3 4 5 نو خصني ندير 0 نبدا من 0 1 2 3 4 5 جي يقال 0 1 2 3 4 5. Très bien. Donc on a I égale J égale J égale. اوكي très bien. لحد الان الامور كتبان لي بانها جد واضحه. دونك اجي نشوفو مزيان. لاحظتوا معايا هنا جي ايكال 0 لي تو كويفيسيون ايكال 1. هنا اي ايكال جي يعني دياغونال كويفيسيون دياغونال تو ايكال 1 لي تو كويفيسيون دياغونال ايكال 1. دونك 1 هادي غنعمرو حنا شنو غنحتاجو غنعمرو هادو. دونك الا لاحظتوا معايا هادي مثلا هادي مثلا اللي هي بي 2 P ou le P2 1. Oui, P2 1 égale à quoi? Égale à P1 0
P1 0 plus P1 1. دونك لا نحطو معايا هادي هي بي 2 موان 1 1 موان 1 موان بليس بي هادي هي 2 موان 1 و 1 هي 1. دونك بصفة عامة بي اي جي ايكال بي هادي غنحسبها لكم بالأحمر حيت خاصكم تعرفوها، هادي اللي غنستعملوها. دونك منين استنتجتها من هنا. دونك بي اي جي بصفة عامة إيكال كوا. دونك بي اي موان 1 اي موان 1 جي موان 1 بليس بي اي موان 1 اي جي. هادي لا لاحظتو اي وحده مثلا هنا 4 هي شناهي هي مثلا ندير لكم اكزامبل باش تعرفوا واش هادي صحيحه ولا لا. مثلا بي هادي 4 1 ايكال كوا. غنجيو بلا ما نشوفو هنايا، غنجيو هنا نشوفو واش بصح. دونك ندير هي بي ديال اس اي موان 1 دونك 4 دونك 3 1 موان 0 بليس بي صافي بي ديال اي موان 1 دونك هي 3 1. دونك نجيو نشوفو بي 3 0 بي 3 0 دونك هي 1 بليس بي 3 1 دونك بي 3 1 هي دونك 1 بليس 3 4 وي فغي تري بيان. دونك هذا هو اللي غادي نستعملوها مزيان. دونك نبداو على بركة الله. دونك الغوريثم باش نسميه باسكال اوكي. دونك طابلو ردوا البال هنا سماوها لكم هي بي. دونك بي طاي ديالها معرفناش دونك 100 التيب ديالهم اونتي بيان سور عمرك غتلقى غير تري بيان. دونك فاريابل دونك غنحتاج ان يعني لي دوغري، غنحتاج اي و جي في لي بوكل هادو اونتي. دونك نحتاج شي حاجه نجي نديكلاري دي بي. دونك écrire saisir le degré L entre 2 et 100. ما تقولش لي انا اصلا انا ام غادي تكون هنا اوكي. دونك لير كوا ان اوكي. دونك لاحظتوا معايا هنايا مثلا هنا ايكال 0 دونك 1 ايكال 1 دونك هادو عندنا. دونك ما غنجي هنا وغندير بي 0 0 وسوا 1 بي 1 0 وسوا aussi 1 et P 1 1 reçoit aussi 1. هادو خصهم يكون. دونك غنجي ندير pour i à l'entre quoi égal. دونك يعني هنا بديت. دونك غنبدا من 2 jusqu'à n 2 à n faire. وغنجي ندير pour g à l'entre quoi égal. دونك 2 aussi حيت هادي وهذا دونك هو ça 2 et n 2 à n faire. تري بيان. وغندير نجي ندير لو تيست ديالي يعني هاد الدياغونال انا اللي غادي نعمرهم وهذا غادي نعمرهم. نكتب سي اي ايكالا 1 اولا سي جي ايكالا 0 سي جي ايكالا 0 ou quoi I égale à G, alors quoi P et G reçoit quoi? Reçoit 1. يعني هذا وهذا أنا اللي عمرتهم، سيبقى أنا هذا. دونك سينو
سينو غيبقاو لي هادو، دونك هادو غنستعمل هاد العلاقه. دونك سينو بي اي جي غوسوا كوا، غوسوا هي بمثابه تساوي. دونك بي اي موان زان جي موان زان بليس بي اي موان زان اي جي. صايي فانسي فانسي. دونك كتبقى هي فان بوغ. غنمسح هنا باش نكمل هنا. دونك نتمنى يعني تكونوا نقلتوا هذا كنتو فهمكم هاد ليكزارسيس بيان سور. دونك فان بوغ صافي. دابا عمرنا سنبقى لينا الافيشاج. علاش؟ حيت قالك افيشي. دونك l'affichage غنديرو عاوتاني دو بوكل pour i à l'entre 1 à n faire اولا غنديرو بلاتي. هنا غندير 0 i à l'entre 0 à n faire. اوكي عاوتاني بوغ اللي بغيت نزيد هاديك الزيرو نزيدها، ما بغيت نزيدها ما نزيدهاش ماشي مشكل. بوغ جي à l'entre 0 à n faire. اوكي دابا شنو غنديرو سي اي supérieur ou égal g à l'heure. يعني écrire غتكتب لينا يعني اللي سميناها بي اي جي، ونديرو لي سباس اللي كنديرو ليه بهاد الرمز، يعني لي سباس ما بين سميتو فانسي. دونك سينو ما غنحتاجيوهاش. علاش؟ حيت حنا غنافيشيو غير هداك التريونغل، ما بغيناش نافيشيو شي لاخر. دونك شي لاخر شنو غيافيشي لينا في هادشي؟ غيافيشي لينا ان فوا هداك اي سوبيريور و ايكالا جي. دونك امتى غتكون اي سوبيريور ايكالا جي؟ يعني فيها التريونغل، هادي ايكالا جي وهادي اي سوبيريور جي. تري بيان. دونك فانسي فان بوغ. دونك كنتمنى يعني تكونوا استفدتوا من هاد ليكزارسيس، لي بارتي ديال ليكزارسيس. دونك هذا هو ديرني اكزارسيس، دونك اخر واحد يعني غادي درتو. دونك يعني انا بالنسبه لي يعني هاد ليكزارسيس يعني كافينكم. دونك كافينكم في ليكزام، في الكونكور، في كونترول. دونك اي حاجه يعني كافينكم. دونك كيف ما قلت لكم غتشدوا الكور مزيان، الكور ساهل ماهل. يعني ريزيمي غنحط لكم في الوصف يعني تحت الفيديو. اي ليكزارسيس سميتو غيكونوا يعني في الفيديو. دونك غادي تفرجوا يعني غيكونوا تقريبا شي 20 اكزارسيس ولا 25 اكزارسيس. دونك ساهلين دغيا غديروهم تري بيان. دونك كيف ما قلت لكم يعني حاولت نجمع لكم جميع الاشياء اللي غادي تحتاجوها. دونك كيف ما شفتوا ليكزارسيس يعني زوين بزاف. حاولوا تستافدوا منه كثر ما يعني ما تشدوش السوليسيون ديالها، حيت السوليسيون ما عندكم ديروا كاع. خاصكم تفهموا ليكزارسيس، حيت هذيك الفهامه اولا هذاك الميثود اللي استعملت هو اللي غتستعملوا في ليكزارسيس الاخرين. اوكي وكنتمنى لكم التوفيق والله يسهل عليكم في الدراسه ديالكم وبون كوراج.